Salut, salut, قصت قبيله الفيديو désolé. Donc كاني نستنى في فيت نتاع وشتي تاع سي سور. Salut. هاي جيت. Salut Marwa, merci merci. Normalement. Salut, ça Salut. va? Ça Enfin, va et toi? on se retrouve, hein? On se retrouve enfin. Wallah, enfin, شنحويلك. Alhamdulillah. شحوالك فاتونا. Ça va, et toi, ma chérie? Ça va, on s'adapte. نتصور كل واحد يفيد de son mieux en cette période. Oui, oui, c'est normal, c'est normal. Alhamdoulilah, alhamdoulilah. Asma, il y a beaucoup de messages là, derrière tout ce qui se passe. On va juste décrypter ce qui, chacun il a des messages à décrypter. Oui. Donc, voilà. Ça va, toi, sinon? Tout le لاباس monde va الحمد bien? لله. الحمد لله لاباس بور لو مومون سافا. دونك خليني نقول كوكو لرانيا، كوكو لإيمان، مروة، Salut, Ranocha. عبير، وليد. برشا يتبعوا فينا بور لو مومون ماشيين ويزيدوا. Julie, coucou Julie. Bah, on va essayer d'utiliser beaucoup de mots en français pour toi, Julie. Parce que voilà, j'ai une collègue qui nous suit. Bah, je lui ai promis D'accord. que même si on parle tunisien, elle va comprendre parce que la moitié des mots sont un peu en français. C'est moitié français, moitié tunisien, de toute façon. Salut, Et du salut, coup, Lamia. tu vas comprendre le sens, Julie, je suis sûre. Donc, on va commencer. Ouais, Je suis très contente. Parfait. Ça fait un moment qu'on essaye de se rencontrer, ouais, voilà, de faire un live. Donc, ouais, voilà, moi aussi, moi aussi, moi aussi. Et puis, gratitude à Instagram parce que on s'est connus à travers Instagram. Franchement, oui, moi, Instagram, j'ai connu plusieurs personnes qui étaient au début juste des abonnés, puis ils sont devenus vraiment, à part des amis et tout, mais c'est vraiment, ça fait, c'est une partie intégrante de ma vie. Je les considère vraiment comme une petite famille. D'ailleurs, mon compte Instagram, c'est mon monde en fait. Je l'ai pas fait par rapport à mon boulot ou à ce que je fais dans la vie, non, mais c'est mon monde carrément. Et je parle de ce que je fais dans la vie et de ce que je suis dans la vraie vie. Donc, du coup, voilà. Donc, il faut toujours prendre les bons côtés de chaque chose. On profite, Malem Hajet qui de ce qu'il y a. Et de ce puis que nous voilà, donne hein. la vie, en effet, Et il faut en puis profiter. voilà. في كل Justement, حاجة il y a le bon et le mauvais, de toutes Justement, les en fait, façons. parce que on en profite, tu parles de ton boulot. Est-ce que tu peux nous présenter ce que c'est que l'énergiologue? Enfin, je sais même pas si je prononce bien. Et je sais que tu fais d'autres Oui, choses, donc j'essaie de faire court dans la présentation. oui, mais De c'est nous juste, présenter ce que tu fais, parce que oui, tu étais en train de nous décrire ta exactement. vision de la situation à travers ton boulot. Du coup, bah, qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce qui fait que tu as ce regard-là avant d'entamer le sujet, en fait, d'aujourd'hui? Ouais, en fait, je suis dans le coaching et dans ma mallette de coaching, donc je suis praticienne en PNL, c'est-à-dire en programmation neurolinguistique. Je praticienne de hypnose aussi. Et l'énergiologie, c'est une autre paire de manches, c'est un autre outil dans ma mallette. Je suis chercheuse en développement personnel et développement spirituel. Donc voilà, en bref. Voilà. Lorraine, est-ce que Il y tu veux a, il y a commencer? d'autres choses qui sont cachées, mais bon, hein, ça, c'est les plus importants pour le moment. D'accord. Qui va au moins concerner le live d'aujourd'hui. Bah, pour les personnes qui me suivent du compte de Feten, je fais une spécialisation en accompagnement des parents et des professionnels de la petite enfance dans l'éducation positive. En bref, كما تقول برشا حاجات sinon déjà نقعد نحكيو على les spécialités Oui, برشا. exactement. Oui, oui, Mais oui, en exactement. effet, Donc, voilà. c'est tout ce qui est spécialisation, c'est Puis, tout il ce y qui a est... Oui, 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 vas-y, vas-y. Excuse-moi. oui, il n'y a pas de souci. Moi, comme un retard, donc ما نسمعوش ساعات Exactement. Ah, Et donc, quand je fais de l'accompagnement, voilà, individuel, voilà, surtout, ce que je fais, c'est des ateliers ou en groupe où je donne tout le contenu sur l'Instagram, euh, pour améliorer, en gros, le quotidien des parents et des professionnels اللي عندهم صغيرات pour mieux profiter بصراحة من l'expérience هذه ما تكونش كان de la fatigue à كهو ولا du regret, voilà. Donc, moi, je les exactement. accompagne.
Oui, oui, c'est très bien. Et c'est magnifique. C'est tout ce dont ont besoin les jeunes mamans, je pense, de quelqu'un pour les accompagner, leur dire que c'est normal que votre enfant il se comporte de la Exactement. sorte. Il est tout à fait normal. C'est un enfant et c'est comme ça qu'il doit se comporter. Et à son âge, vous aviez fait la même chose. Donc ça, Exactement. c'est très important. Mais en fait, ce que moi j'ai à travers le suivi, les accompagnements que je fais, voilà, à travers Instagram, j'ai beaucoup remarqué que les mamans, ils prennent le rôle de maman pour quelque chose qui n'est pas réellement ça, le vrai rôle de maman. C'est-à-dire que ils pensent que être maman, c'est dire non, c'est apprendre, c'est toujours être H24, tu perds mais et tu es stressé et par-ci et par-là et que elle s'oublie en fait dans tout ça. Quand elle s'oublie, bah, le mal, معناها كيفاش نقول لك il arrive des choses que elle ne peut plus contrôler. Donc, elle est submergée par des émotions, elle est submergée par une réalité qui n'est pas celle qu'elle avait créée dans sa tête, voilà, un truc de ce genre-là. Donc, du coup, or que déjà le problème il vient depuis notre enfance, depuis l'enfance de cette maman-là, depuis tout ce qu'elle a acquis, depuis toutes ses croyances اللي تربيت عليهم tout ce qu'elle a au niveau aussi au niveau énergéologie c'est au niveau de ce qu'elle a accumulé sur son aura, sur ses chakras, si elle a des problèmes. Donc tout ça, en fait, tu vois, tout est lié. C'est-à-dire notre comportement, nos sentiments, nos pensées, ils vont faire que l'on a des blocages au niveau de notre énergie, voilà, au niveau de notre aura, voilà, au niveau de nos chakras, etc. Et ça va affecter le volet physique, le volet matériel et même affecter notre vie. Donc, c'est très important. On va parler de la relation de maman avec elle-même et comment ça peut affecter sa relation avec son enfant. Voilà, exactement. Si tu me donnes des exemples, déjà, Anne, si me l'avait, elle dit peut-être Exactement, c'est ce que que j'allais dire. tu aides, voilà, voilà, tu les accompagnes, comme ça on pourra interagir ensemble. Par exemple, puisque parmi les questions, voilà, quel que soit formel, voilà, في l'entourage, voilà, نشوفها معناها. Maintenant, j'ai un autre Oui. regard. Du coup, نسمع برشا parmi ce que je vois معناتها à ce sujet. يقول لك مضحية مع عطيته كل شيء. Je lui consacre Mm. tout mon temps, toute mon énergie, tout mon argent. وماهوش فرحان, il est jamais content, il est jamais satisfait, j'ai pas les résultats escomptés. أنا في الجملة هذه déjà il y a deux choses qui m'interpellent en tant que معناها accompagnatrice ou spécialisation هذه. La première chose qui m'interpelle هو les attentes de la maman وقت اللي تبدأ ولا du parent d'une manière générale. نحكيو على maman أكثر خاطر il y a plus Oui, de plus, possibilité de Et ça, vulnérabilité. c'est déjà un autre problème, ça. donc, donc la première chose هي les attentes. هذوكم وحدهم franchement عليهم برشا خدمة. أنا معناها ديما Exactement. je suis amenée dans un premier temps اني نحدد je définis les attentes خاطر non seulement ساعات تلقاهم non définis à part انهم هما بعد غالطين ولا صحاح ولا adéquat للenfant ولا اصلا ما همش définis. يجيو كيما انت قلت اسمه سمح فاتن ذكرت اسمهين خاطر حكيت معاها جلالي سيتي وجمله دخلت في جمله حتى C'est pas وقتها grave. Mhm. حكينا احنا وياها. en fait هذوما justement انت تلقاك عندك des attentes tu ne peux même pas mettre les mots dessus خاطر c'est du vécu ومخك هو يفي l'attente هذيك selon du vécu, c'est vraiment inconscient. donc تقولها انت شنو les attentes نتاعك au mieux تعطيك une définition. le fait que انت les attentes نتاعك من ولدك ولا بنتك ما همش clair, ما همش défini, ما همش adéquat déjà. Bien sûr, action, comportement, مش باش تقابل بعض. le deuxième point أنا qui m'interpelle في الجملة اللي قلتها قبيلة c'est que وقت اللي تقول لي نعطيه كل شيء en fait rien que انت بانيل معناتها rien que في الكور كي تقول هي كيف في صوتها في كل شيء quel que soit le moyen de communication تحس فما تعطي أكثر من طاقتك تعطي من plus que ce que tu peux faire comme tu
هي تقول لك مش مزيه مي الي فاتيغي او فون على ليميت مش تستحلى مي بالحق خاطر راهو كي تبدا ماكش تستحلى ما نقولوش راهو سي روز وسان تابي exactement ديما الكل راهو سي سيغ فما دي مومون داكسبتاسيون دي ناكسبتاسيون هذايا معناها هذايا يفو لاكسبتي راهو اوني دي زيتر هيومان exactement احنا ولادنا نتعرفوا على بعضنا ان اتر هيومان جاي للدنيا انا وهي باش نتعرفوا عليه وباش يتعرفوا عليا اون فا تروفي ان تيران كومون سي سا ماهوش سي اون ريلاسيون بريفيليجي صحيح مي با او دولا معناها مش باش نفصل له حياته ولا باش يفصل لي حياتي دونك ان فيت exactement oui فما اكيليبر pour finir avec cette idée فاتن دونك وقت اللي تقول لي انا عطيته من عندي وكل ان فيت راهو ان انفون ملي هو صغير يبدا سبيكتر نتاع اوتور دو لوي معناها الحاجات اللي يعرفهم في الدنيا شويه بالكل يبدا من البرشوم ويعرف كان هاك معناها الكرش نتاعها هذاك هو الداخل البلاسنتا وهذاك الكل معناها ويعرف الصوت دونك راهو كي يبدا صغير يبدا تريز اتونتيف لاي ميميك لاي صوت لاي احساس من عندهم راهو احنا وقت اللي نستريسي فما دي زورمون فيهم ريحه البيبي يشمهم راهو exactement معناها هذايا باش تكذب عليه وباش تقول له انا تو فا بيان ah, زي non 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 c'est oui perdu d'avance exactement exactement exact exactement c'est exactement ça en fait ça passe معناها من الماما ça passe تعرف في بالك اللي ça passe même وقت اللي هو le bébé il est dans le ventre de sa maman et tout مثلا la maman elle est stressée ولا elle تتعارك مع راجلها راهو le bébé il a la capacité d'entendre et nous en hypnose on a la possibilité باش نعاودوا نرجعوه وقت اللي هو في كرش امه ويعاود ينجم يعاود يحكي لك العركه اللي صارت والمشاعر اللي تراكمت عنده et tout ce qui s'est passé et il peut le redire وهو راقد وهو في الهيبنوز يبدا فريمون نهبطوا في هيبنوز بروفوند على الاخر معناها بوغ معناها باش يقول لك مثلا انا بعد ما ولدت مثلا سمعت انا برشا يجوني تقول لي راني انا ما نرقدش ولدي ما يرقدش حتى كي كبر يقولوا لي لي بيبي الكل يدور ولدي لا يرقد لا ليل لا نهار نحسوا فرستري توا كيف كبر تقول لي اون ديري بعد اللايف نقول لك نفس الجمله c'est tout à fait normal معناها إذا كان هو مثلا la maman quand elle était enceinte de vie elle avait des frustrations elle ne pouvait pas dormir تخمم elle est stressée تخمم على فلوس مثلا تخمم على هذيك كيفاش باش نعملها et à longueur de journée وانت مخك يخدم وشنو هي الطاقه هي هذيك لي فيبراسيون اللي مخك يخرجهم اللي هما لي بونسي هذوك يخرجوا دي فيبراسيون لي فيبراسيون هذوكم هذيك هي راهي اون فيت الطاقه سي دي فيبراسيون تتقاس كيف ما نقيسوا الصوت كيف ما نقيسوا لي ميجا هرتز نتاع لي فريكونس راديو اكزاكتومون سا دونك هذيك من بعد تلصق انت في الهاله نتاعك من بعد يدخلوا حاجات اخرين ان كونسيديراسيون مي سي pour faire en bref c'est ça et لو فات انه انت كيف ما قلت انت قبيليك حتى لو كان انت باش تحاول تكذب عليه فما il va sentir des choses et lorsqu'on dit le mot sentir هو réellement il va le sentir avec son nez réellement معناها donc tu ne peux pas lui dire tout va bien ou انت tu ne vas pas bien et encore يقول لك انا نعطيه عطيته كل شيء وانا نحبه وانا كذا اما انت كانك ما تحبش روحك ما تنجمش تحب صغيرك فاقد الشيء لا يعطيه معناها il n'en est pas question معناها باش تقول لي انا نحب صغيري انا je traite beaucoup les adolescents ويجيوني دي مامون بالحق انا جادور travailler avec les adolescents à un certain moment لقيت روحي je travaille plus mieux avec des adolescents qu'avec des personnes mûres ou des adultes معناها نحس معناها احنا خدمتنا خدمه لاكومبانيمون تاعك دونك انت اشاك فوا كون عندك اكومبانيمون لازمك تعمل تنظيف روحك تاخذ مع روحك انت بدك تعاود تو ريجينير انا سا ماريف دالي فوار دي كوليغ نمشيو لبعضنا باش نفرهدوا رواحنا la supervision on est amené à faire ça et لقيت انه الخدمه مع les adolescents مازالوا très malléables. Donc je me demandais نقول يا ربي انا je suis loin du compte يجيني l'adolescent يرتاح يتفرهد يحكي il est bien il s'expose حتى يكون introverti يولي ça va يعطيك الكل معناها je me suis posé beaucoup de questions par rapport aux mamans et aux papas شنو هي مشكلتهم مع l'adolescent. Eh ben j'ai compris que
وقت اللي يجيو يحكيو معاه على اساس هم عاملين عليهم زيه، خاطر هما ربيوه، هما كبروه، وهما لبسوه، وهما شراو له وعملوا له. اما نساو حاجه كي تري تري امبورطون، انه صغير ما حسوش بهذا الكل، حسوا انك تعنقوا، انك تو لو راسور ا لونغور دو جورني وانت تعنقوا، حتى لو كان انت مغشش عليه. هما الفازه اللي يعملوها لي بارون سي كو كي يتغشوا عليه ينسيوه اللي هما يحبوه، معناها مش راني ما تغشش عليه. Oui, قل لي c'est قل لي. très important. الجملة دي اللي كنت تقول فيها معناتها d'un point de vue accompagnement, bien sûr, on insiste que les parents راهو ساعات on n'est pas là pour blâmer ولا pas du tout. راهو ساعات c'est inconscient وساعات c'est la culture تخلي الجمل نتاعنا و notre vocabulaire il est orienté à quelqu'un. En fait, ما تنرجع les adolescents من الصغار en fait les tout petits, les enfants معناتها قبل l'adolescence راهم التركيبه نتاع مخهم معناتها لا كومبوزيسيون دو لور سيرفو سي بالضبط سكو تو فيان دو دير. راهم وقت اللي انت تو لو ريفوز كيلكو شوز il pense vraiment que انت ما تحبهمش. راهو معناها انت اون فيت خاطر باش نفسر معناها فيزيكمون لي زونفون فيف à l'instant T. معناها كيف اللي قريناه في الفيزيك هذاك à l'instant T ما تنجمش انت ما عندهمش لا نوسيون دو طون. بالنسبه لي ما تنجمش تكون انت تحبه و tu lui refuses quelque chose ولا tu refuses un comportement en même temps. ما تجيش بالنسبه للانفant اكزاكتومون هما ils n'ont pas conscience du temps. معناها مثلا ما تقولوش توا تقول لك توا نحب ناكل حاجه تقول له انت توا الصباح ما ناكلو، هو ما يفهمهاش تاع لا نوسيون دو بتي ديجوني مثلا. علاش لو ريتوال اي امبورطون حكيت عليه برشا. وبالنسبه للادolescents انت قلت لو سيرفو ماليابل توجور معناها سيانتيفيكمون واحد مون سو كومبليت فات اكزاكتومون. علاش تعرف احنا قبل كان سن الرشد احنا نقولوا 25 سنه بعد ولا 21 بعد ولا 18 وانت والحاجه البيرمي اقل. اون فيت شنو منين جاي هي سن الرشد؟ لو سيرفو يقعد ماليابل وماهوش كامل حتى ال 25 ans. Exactement. Et je vais te dire, excuse-moi, juste باش نعقب على كلامك. Et sache que البروغراماسيون لي شاكرا نتاعنا اللي هما مداخل ومخارج الطاقه يقعدوا حتى لل 25 سنه وهما مازالوا يتاثروا. سي اكزاكت علاش قلت لك راهو الكل سافا دو سوا. انا شفت انا اول ما دخلت للانرجيولوجي بعد تعديت للكوتشينغ وللبي ان ال والكل. دوك كي قريت هذاك لقيت روحي ارتاح خير من اللي عملت العكس. شوف دوك لقيت روحي هذا سا كومبليت هذا. دوك فوالا هاي كملي. ما نحبش نطول عليهم برشا. توا احنا جوست بالنسبه سو كي فيان دو نو ريجوندر لقيت فما كيلكو كي فيان نو ريجوندر نحكيو على لامباكت تاع الريلاسيون دو لا مامون بينها وبين روحها افيك الميم على لامباكت على الريلاسيون مع صغارها. معناها كيفاش لا مامون كي تنسى روحها ما تلاقيش بروحها ما تكونش هي الانرجي نتاعها لي بوزوان نتاعها المينيموم ساتيسفي. كيفاش هي معناها كيفاش سا امباكت على الريلاسيون مع سون انفون. دونك احنا توا كنا نحكيو على كيفاش كيلكو زيكزامبل خدينا كيلكو زيكزامبل من امهات يجيوني لي انا ولا الفاتن كل وحده والسبيسياليتي نتاعها و اترافير لي زيكزامبل فسرنا معناها كومون le fonctionnement du cerveau d'un enfant. Si on avance فاتن concrètement كي تجيك une maman وتقول لك اش معناها نتلاهي بروحي ولدي ابجد شنو تنجم تجاوبها؟ ها واش نقول اكزاكتومون. هو انا يجوني برشا مش حتى دي ماما ميم دي بيرسون يقول لي اش معناها نحب روحي، اش معناها نحب روحي. نقول له سهل برشا انت تولدت تحب روحك. يقول لي انا تولدت نحب روحي. نقول له وي. قول لي كيفاه. نقول له انت كيف بيبي تبدا عطشان تحب تاكل اي حاجه تقوم تبكي tu veux assouvir un besoin. donc خاطرك تحب روحك مش تخلي روحك عطشانه نو اوتوماتيكمون ماما نحب ناكل ماما نحب والا اذا كان ان بيبي باش يبا بلوغي. نقول معناها حب الذات يبدا بانك لي بوزوان فوندامونتو نتاعك tu les assouvis. اش معناها؟ tu as faim tu vas manger, tu es fatigué tu vas te reposer, tu as mal à la tête tu vas te reposer, tu as envie de te défouler, tu mets de la musique et tu danses. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple pour l'homme, c'est aussi simple que ça. هذايا الباليي الاول معناها. من بعد فما حاجات اخرين c'est très qu'on devrait travailler dessus معناها كي توصل الحاله. اما في الباليي الاول c'est tes besoins fondamentaux معناها اول besoin les besoins physiologiques. تلقاها تقول لك
انا ما نفطرش. علاش ما تفطرش؟ ولدي بيبي كيف يفضل من البرود نتاعو باش ما نطيشوش نقوم ناكلو. Oui, انت كيف كنتي؟ après فما فرق بين واحدة تعملها tu peux le faire occasionnellement وبين كيما نقولوا انت بالحق ما تعطيش اكزاكتومون. راهو هذه ساعات. تولي عاده، تولي عاده، وهي اللي حاجه ما هيش باهيه اني ناكل الفاضل نتاع ولادي. شوف هي تقدير الذات نتاعها، فوالا هي ما عادش اصلا مقدره ذاتها في لي بوزوان فوندامونتو نتاعها، وتبدا لها بشويه بشويه هكاك. بعد شو تقول؟ تقول لك انا مانيش باش نشري حوايج لروحي باش نشري لصغاري. واللي ما بعد يعطيش لي مامون في لي زيكزامبل هذوما اللي راهو ان انفون كيفاش نقولها مش ليماج نتاعو معناها يشوف روحه هو الساعه لي بروميير زاني يمشي في باله هذا بالحق معناها فيزيكمون يمشي في باله اللي هو لا كونتينيتي دو سا مامون. اكزاكتومون راهو اكزاكتومون. راهو on s'en rend pas compte. ركز مع ان وي بيبي ولا ان انفون قلت لك حتى ça peut aller jusqu'à 2 3 ans راهو انت معناها مش كيتكي ولا مش كي سي اون لا ايفوليسيون لا لا، سا ناتوريل. ديبون سا ديبون. مثلا انت وقت اللي انت لا ماما تطيح ولا عندها ولا راسي يوجع ولا متقلقه كل شيء ان انفون يمشي في باله اللي هو الي كوم سا il ne fait pas la وصغاري différence يبكيو، تلقاهم صغاري يوليو يبكيو كي يشوف امه exactement هكاكا، يقول لك ماما انا شو عملت لك؟ ويوصل ايوه يقول لها ماما يقول لك انا شو زاد عملت لك؟ عليا يقول لك زاد عليا alors آه. que هو مش زاد عليك هو il a détecté ton état ou il a réagi en tant que هو c'est son état c'est son propre état راهو c'est comme وي ça que ça fonctionne. راهو ما فماش راهي بالحق كيما A plus B فما حاجات في لي سيونس انا توا خدمتي على بازي sur les neurosciences sur les dernières études معناها اللعب اللي هذوما حاجات اي شفناهم اي معناها تشوفهم بعينك كيما توا تمشي تعمل غديو تلقى لطف حجره ولا حاجه هذيك هي اون اي فيو ديما لي زيتود يتبدلوا كل سي فغي اما راهم حاجات سيبي شفتهم سي بون. السكيليت لا السكيليت لا دونك راهو وقت اللي اون مامون تبدا حتى هي او فون سا با راهو ولدها هو صغير il va penser que c'est lui il est qui est dans cet état en plus هي تقول non tout va bien يولي في contradiction واللي مش فاهم شيء اكزاكتومون اكزاكتومون. وقت اللي يبدا un peu plus grand فما سا امباكت على الكونفيونس بينه وبين لا بيرسون هذيك كيفاش لا بينها بيرسون هذيك تقول لي كلام ووجهها يعمل كلام كيفاش انا اكزاكتومون. كذا اون بلوس راهو لا مامان ولا لي بارون دون مانيير جينيرال طريقتهم على التعبير على لي بوزوان نتاعهم كومون اي سون ليي ولا با ليي لي بوزوان نتاعهم طريقتهم انهم يحكيوا على حاجه عاشوها هذاك الكل راهو انسينيمون لصغارهم باش بعديك تقول لك انا شبيني ولدي ندير له حاجه ما يحكي لي شيء شبيه ما يقوليش avec quel vocabulaire tu lui parles وانت ce que tu lui as appris l'émotion هذيك عيب وما تتقالش و tout va bien. Exactement, exactement. C'est ce qui nous ramène à dire comme les croyances limitantes. Les mamans ont besoin de تربيوا عليهم وبعد كيف كبروا باش يعديوهم لصغارهم ويعديوا لهم d'autres nouvelles croyances selon la perception تاع la maman. احنا عندنا ce qu'on appelle dans la PNL la carte n'est pas le territoire. معناها ta perception des choses elle n'est pas la vérité, voilà, elle n'est pas la vérité absolue. Oui, بالنسبة ليها cette croyance là c'est une vérité absolue. مثلا تجي لولدها مثلا انا هذايا سي ان كا صار لي ليا انا لا مامان elle vient dire لولدها ولا لبنتها والله نسيت قالت لها قل لها تاتا ندرا شنو قلت لها لا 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 ما تقوليش تاتا قال لي فاتني يا اخي بيني وبينك في العمر وحسين نفاتك معاها والكل لا قالت لي ما يجيش غزرت له هكا ولا لولدها ولا لبنتها والله نسيت لا ما يجيش تقول لها لا عيب كيفاش ما تقولهاش تاتا قلت لها انا معناتها وقتها ما حكيتش معاها من بعد قلت لها انا المعنيه بالامر انا جو lui ai donné cette permission là de me dire هكا وهكا وهكا n'est pas obligé de me dire tata والكل juste parce que c'est un cadre parce que ندير شنو قلت لها شنو هو القاعده اللي انت جبتها باش حطيته انت تحب تحطه في الكادر المزيان هذاك باش ولدك قدام العباد يظهر اللي هو متربي باش انت ما يقولوش عليك ولدها مش متربي وكذا وكذا. قلت لها ici ça n'a rien à voir avec ton enfant, ça a à voir avec toi, avec ton ego, c'est pas par rapport à ton enfant. فهمت؟ et بعد جاك يقول لك شبيني ولدي à 15 ans il n'a pas confiance en lui.
شبيني il n'a pas une petite copine شبيني كي نجي نحكي معاه ما يحبش يقول لي شبيه كذا شبيه كذا انت tu fais déjà un comportement وتعدي له انفورماسيون غلطه تعمل له بعد تجي à 15 ans à l'âge de l'adolescence تقول شبيه ولدي ولا شبيها بنتي ولا شبيها كذا دونك فهمت كونكريتمون فات كيفاش لي مامون هذوما اللي سي سيغ يتفرجوا فينا باش يتفرجوا فينا كي تقولها حكيت على كيفاش تحب بروحك اللي هي حاجه مش معناها انانيه مش معناها سي فوندامونتال فاقد الشيء لا يعطيه هي elle se résume في فاقد الشيء لا يعطيه معناها انت tu peux pas donner de l'amour اللي انت ما تعطيش لروحك راهو ce que tu vois dans ta réalité راهو c'est le reflet de ton intérieur معناها si ton enfant ولا ton mari il ne t'aime معناها ما يظهرلكش اللي هو reconnaissant ولا il ne t'aime pas assez à tes yeux ta perception des choses خاطر انت عملت هذيك الحاجه هذيك en fait elles oublient que هما وقت تعمل في الحاجه انت تعمل في une valeur تعمل في قيمه ماكش تعمل في خدمه هذيك قيمه ماكش تستنى عليها حاجه donc il faut pas être dans l'attente اليوم باش نعطيه 10000 باش يشري هكا باش يجي يعنقني ويبوسني مثلا انا اليوم باش نطيب له الحاجه اللازانيا خاطر هو يحبها il devra me dire merci parce que non انت tu lui as fait plaisir c'est pas pour attendre un merci non c'est pour lui faire plaisir le jour où les parents ils vont هذايا ساعات exactement هو سامحني قصيت عليك هذايا انتونسيون سا مرابيل ان فيت حاجه اللي احنا ساعات يجيوني دي مامون يقولوا لي نفس الجمله اللي قلت لك من الاول كو انا ان فيت جو لو ويزيدوني اوبسيون سي توت ما في قول لي انا يا اخي شنو عندي في الدنيا انا عندي زوج صغار ولا صغير هذاك الانفستيسمون اي با هذايا en fait ça montre peut-être مش في les calculs mais ça montre un vide خاطر انت في الحياه تاعك عندك plusieurs domaines عندك البروفيسيونيل كل سوا تخدم ولا في الدار خاطر البروفيسيونيل راهو يبو اتر ساتيسفي بليزيور حاجات انت كي قلتي فالور ذكرت لا فالور اجوتي اللي تعرف فيها شنو الحاجه اللي تعرف تعملها وكي تعملها كي تو بروكور دو بليزير لو بروفيسيونيل سا بو اتر لو فاميليال لو سوسيال معناها فما لي دومين دو في سان فما l'environnement l'associatif plusieurs domaines احنا هذيك لو سيركل نخدموه معناها بطبيعتنا وقت اللي الماما من غير ما تشعر تكون لي زوتر دومين دو في ما همش ساتيسفي طايح معناها الكوتا نتاعهم طايحه كيف يجيها ان بيبي جينيرالمون تحط نقولوا احنا بالتونسي هم قلبها في البيبي ولا انفستيسمون وتقول لك انا هكا تريف اون فيت اول حاجه بريسيون انورم على ان انفون اللي عمره ما باش ينجم الا ساتيسفي يتعب ويفد قبل عمره مش فاهم معناها لي كيلكو سا با ليسي اون بلوس في الاخر لي زاتونت نتاعها باش يكونوا غالطين على خاطر هي ديجا الي با بارتي دان بوان ديكيليبر هي مش فرحانه دونك سون انفون باش يطلع تريست بار ديفو معناها راهو سي لو بوان دو ديبار انك راهو تكون عندك سالي فابيان on va essayer de parler en français aussi donc en fait le point de départ c'est que انت تكون tu es conscient déjà de tes besoins ou l'état نتاعك de la relation avec toi-même, si on revient au titre du sujet aujourd'hui, pour que tu puisses fournir ce que tu dois fournir à ton enfant. Voilà, on peut fournir, un parent, c'est vrai, il doit les fournir, avec mais c'est de l'accompagnement. C'est l'accompagnement. C'est de l'accompagnement. En fait, l'image, pour terminer l'idée, ton enfant, c'est comme une graine, comme une graine dans un pot. La graine, ساعات خايبه ساعات ما مش لي زاتونت نتاعك تقول شبيها مشكله غرينه اللي بجنبها شبيها مشكله وراها هي نقشرها ان فيت احنا رانا اوني ايسي باش بالحق ان طونك بارون باش نسقيوها نحضروها لونفيرونمون ونعطيو فيها الثقه خاطرها هي سيت اون غرين سا كيفاش باش تكبر لو بروسيس اللي هي باش تكبر بيه وابوبخي ليماج اللي باش تعطيها اذا كان اقحوانه باش تطلع اقحوانه elle va peut-être pas ressembler à الاقحوانه اللي بجنبها مي عندها البروسيس فيها احنا اون دوا معناها نعملوا لو كادر نقوموا بواجبنا لازم نعرفوا ان مينيموم سور لو جارديناج ولهذا انا نعطي برشا معناها مثلا في الاكومبانيمون حاجات على لو سيرفو معناها فريمون سي دي انفورماسيون براتيك معناها فبتاتر مش ما نقراوهمش في المكتب Donc, c'est ça en fait la vision. C'est l'accompagnement. Les attentes مش مريقلين. Exactement. Et par rapport à ça, en fait, si la maman, elle ne satisfait pas les besoins physiologiques, les besoins primaires fondamentaux,
elle est fatiguée, elle doit aller se reposer, elle a besoin de décompresser, elle met de la musique et elle va danser. Et elle peut faire tout ça avec son enfant. C'est Oui. ça qu'il n'arrive pas à comprendre. Moi, j'arrive pas à gérer. خاطر هي بطبيعتها وحدها حاطة un auto-blocage في مخها. J'ai un enfant, je ne peux plus vivre, je ne vis que pour lui, je suis attachée, je ne suis plus libre, j'ai une responsabilité de plus, j'ai une bouche de plus à nourrir, j'ai une, tu vois, qui fait معناها déjà à la base تحط روحها dans un sur rôle تاع حاجة اللي هي معناتها أكبر منها et c'est tout à fait normal qu'elle ne va pas gérer. بعد تقول لك انا je ne peux pas اول حاجه les mamans elles ne délèguent pas elles ne délèguent pas وثاني حاجه le papa qui يلقى une maman qui ne délègue pas il ne va pas faire un effort مش يجيك هو يفك لك بالسيف يقول لك هات نعاونك non si la maman elle n'impose pas parce que le bébé elle ne l'a pas eu toute seule et ça c'est ce qu'on n'arrive pas à c'est ce que je trouve que pratiquement, dans la majorité des cas, c'est ce qu'on n'arrive pas à faire. C'est soit l'homme, dès le départ, il est impliqué et tout, soit la femme, elle implique son mari dans tout ça, mais l'Arlabie, l'autre, non, هي اللي تعمل وإلا تلقاها soit elle ne veut pas déléguer, soit تخاف, elle n'a pas confiance en son mari, تقول لك لا وتو يحرق لي الدنيا وتو ما ينجمش وكان qu'est-ce que je vais faire انا aussi tout دونك هي تولي تاخذ على روحها ريسبونسابيلتي اكثر اي دونك تو سا هي تنسى روحها اي انكور باش تنسى روحها دونك تو سا اي سا سي تري امبورطون جاتنا كيستيون والحاجه الاخرى تقول لك جو كولبابيليز سامحني وتقول لك جو كولبابيليز تقول لها انت صغير قعود تخرجوا ثلاثه من روضه يا بنتي هزوا الاربعه وخذ الساعه ليلك انت كي ترجع له هزوا وتمشي للدار تمشي في فورمه تمشي موتيفي تمشي مشرجيه خذك الساعه نتاعك ليك انت امشي اشرب لها قهوه امشي با فيغ تي كورس وحدك با فيغ ان بروشينغ امشي حتى اتمشى مشي امشي اقعد في الدار براسك وحدك juste rien que pour te retrouver te recentrer sur toi-même تشارجي روحك et puis rebelote تمشي تجيب صغير لا تقول لك وين وكيفاش صغير نخرجوا ثلاثة وجو في كولبابيليزي ونعدي كالساعة وين نخمم ونعدي أنا كذا أنت من بعد كومون تو بوغا دوني باش تجي ترجع صغيرك تولي في الدار كان عندك قضية في الدار si tu vas faire le ménage tu vas faire le dîner بعد papa il va rentrer il va te raconter sa journée أنت dans tout ça où est-ce que tu en es تقول لك نو أنا جو كولبابيليزك إنه الساعة هذيك جو كولبابيليز عليها على خاطر علاش في الكاليتي كما قلت انت وقت اللي انا نبدا الشارج نتاعي طايحه باش نحطه بعدها ساعه وانا جو باش نوريه ستريسي فو ميو الساعه هذيك يزيد يقعدها سي اون برون ليكزامبل نتاعك ونرجع له ان فورم ونقعد معاه في عوض 3 سوايع نقعد معاه هو مش تقعد معاه 10 سوايع وانت منرفزه وتصيح وفددني اصلا هو يحس لي فيبراسيون نتاعك les enfants sur le plan les plans vibratoires ou énergie ou الكل il a la capacité de voir des choses et de ressentir des choses que nous humains nous adultes on peut pas les voir donc c'est pour ça ساعات تقول له تهبط على صغير باش تبوسه هكا ولا تلقاه يترعب منك ويتفجع يقول لك ما عملتو شيء او parce qu'il a vu des choses que انت tu peux pas voir il a vu tes vibrations il a vu الهاله بتاعك il a vu ce que tu as sur la tête c'est pour ça que الصغير يعمل هكاك فهمت دونك انت على اعصابك اصلا حتى si tu es une maman allaitante باش تعدي له حاجات خايبه وي سورتو معناها فهمت معناها سي تري امبورطون اي سا لي مامان تقول لك لا انا جو كولبابيليز تعرف علاش كولبابيليز على خاطر امها تقول لك انا امي وحميتي شنو باش يقولوا عليا خليت ولدها ساعه ومشيت تشوف في روحها شفت هذاك الكل معتقدات هذاك الكل سي هي elle commence à changer la perception علاش قلت لك la carte n'est pas le territoire si elle commence à changer sa perception تو هذيك الفيريتي absolue تتنحى elle pourra la dépasser voilà ou elle pourra la dépasser ou aller voir mieux ونهار اللي تجرب اللي هي تولي مرتاحه شوف روحك elle devient plus productive ما تتعبش
تبدا شيخه، حتى لو كان هو يصيح ويعيط هي عامله جو، ما هوش يكسر لها في راسها. معليش يكسر لها في راسها خاطر هي اللي كومبليتمون ديشارجي، وي ماهيش لاقيه روحها وما هيش تحب في روحها، وعمال تكره في روحها، وهي ما هيش فايقه اللي هي قاعده تكره في روحها على خاطر ما هيش عاطيه وقت لروحها. لي بوزوان فوندامونتو اصلا ما هيش واخدتها، لا هي ترقد، لا هي ال ديكومبريس، لا هي واقفه مع روحها، اللي هي تشري في حاجات روحها. وبعد لي زيكسكوز يخرجوك، لي زيكسكوز تقول لك انا مانيش مغرومه بالشوبينغ، انا مانيش مغرومه باللبسه، انا مانيش مغرومه بالمكياج، انا مانيش نعمل هكا، انا مانيش مغرومه باني نشرب قهوه مع روحي. بيغ انكور فاتن في الاكزامبل هذايا ساعات تلقاها هي ما تعرفش معناها شنو الحاجه اللي تشارجيها، وتقعد مثلا بارفوا نشوفوا دي مامون مالوغوزمون يقول الكريتيك دوتر مامون تقول لك هيك معناتها لا هي بروحها مش مخيبه اكزاكتومون صغارها. ان فيت اللي اكزاكتومون انت قلته قبيله ان فيت قلت برشا حاجات حبيت نجاوبك عليهم. تري امبورطون وقت اللي جبت على امي كومون ال بونس، جدتي ولا حماتي ولا اللي هو كومون ال مو جوج، على خاطر راهو لو جوجمون اول حاجه احنا نقراوها معناتها لو جوجمون سا بارل دو لا بيرسون كي ليمي، راهو ça parle pas de toi. انت مسؤول على حياتك. ton rythme n'est pas celui des autres, ta personnalité n'est pas celle des autres, ton معناها tes besoins ما هم ceux des autres. انت في الكوبل نتاعك ماكش الكوبل نتاع حد اخر، لازم انت انسانه وحدك ديفيرونت، لازم لا كومبينيزون مع العبد سي با لا ميم. راهو il faut accepter que وقت اللي تفهم لي le jugement ça parle de la personne qui l'a dit معناها qui l'a prononcé, ça parle pas de la personne qui le reçoit. تركز بينك وبين روحك مع الكونجوان نتاعك ولا وحدك ولا اللي هو انا خليني نركز شويه. ساعات ما تستحقش انا كومبانيمون دو كوتشينغ، ساعات تستحق. انا معناتها كي تبدا بينك وبين روحك تقول سي كوا الحاجه اللي نعملها انا في نهاري، حتى باغازار نلقى روحي نعملها وبعد نلقى روحي شيخه بعدها مش نورمال. كيما سا بو اتر ان ليغ ان ليفر، تفرج في فيلم، تخرج تمشي تجري تعمل سبورت، ركز جست مع الحاجه انت مثلا جو كومبرون راهو مثلا بور لي نوفو ني نقص النوم لازم موجود، فما حاجات انيفيتابل سورتو بور ان نوفو ني. مي او موان انت تقول مثلا، انت تقول وقت اللي عملت لا بتيت اناليز انا والله وقت اللي نجري ساعه سي لو توب دو لينيرجي، باهي اوكي انا خليني نجري ربع ساعه خاطر تو بالحق يلزمني نضحي وانا عندي كان ربع ساعه من او موان نعرف نعمل. قبيله جاتني une question من كيكة ايزي، ما نعرفش نجيبو لا بيرسون، قالت مون انفون مو كول ما نعرفش وانا جي بوزوان دو مومون سول. هي لا هي ما كوبين en fait ما نعرفش j'ai pas vu sa question. قداش عمر انت tu as répondu en partie, mais pour revenir ليها السؤال وكل je sais pas quel âge a l'enfant, mais selon l'autonomie وكل شيء عنده عامين je pense. D'accord. أول حاجة le fait إنك tu acceptes مثلا pour 2 ans le fait qu'il te colle راهو حاجة عادية. en fait ساعات وقت اللي نكسبتيو حاجة نفهموها en fait نفهموا comment ça se passe وكل شيء déjà l'acceptation تسهل علينا. معناتها تفهم انت بوركوا يفي كم سا، راهو مش بالعاني عليك، راهو تبدا هي بتتخايف يقول لك هذا ما عندوش ثقه في روحه، هذا ما يعرفش يلعب وحده. راهو معناها ان انفون اسيتاج لا باش يلعب وحده، كان عمل عليك مزيه وقعد بعيد عليك ويلعب وحده 15 مينوت راك بوك بي سي ديجا كيلكو شوز. معناها مش معناها راهو سي با دون لو سونس باش نفشل ولا باش نقول لا، وقت اللي انت هاله تعرف تعمل سيت اناليز لا ديجا تو ديفيني عندك ديما عندك معناها كيما نقولوا ليست ابار. انا وقت نلقى وقتي انا كاسكو جو بو فير باش نتشارج، شنو هي الحاجه اللي كي نعملها في بون ساعه جو غاني دو لينيرجي، والا شنو هي الحاجه اللي انا اليوم بالحق جوني بوزوان باش نجم نادي واجباتي في النهار ونكمل نهاري على معناتها احسن ايماج وكل شيء. انا اليوم باش نخصص لروحي نص ساعه جو ديليك، نعطي العبد معايا، نعطي نتصرف. تروازيام بوان جوست باش نكمل دي فاتن، بالنسبه اذا كان تقول لك معناها هي تحكي على ما يقعدش يلعب وحده وكل شيء، سا سي باش تعلم صغيرك يلعب وحده، سي با لو سوجي هنا وكل شيء. مي انا جو بوغي معناتها حتى لي دوني اون بريفي كيلكو زيدي، خاطر سي ان بروسيس انك تعلم ولدك لوتونومي وكل شيء. وتولي انت كي تشارجي في الساعه هذيك وهو 15 مينوت اوتونومي تاكومباني في اكتيفيتي اخرى، دونك انت تلقاك حاجه ربحت. هذه الكل سي دي بتي كومول معناها نتاع انرجي، وتولي قد ما انت تتشارجي ديجا رابحه وقته معاه، مي في المومون اللي من بعد اللي انت معاه 100% ماكش تلقى مخك شطر هنا وشطر ملوكه سالو معناها وشطر غادي، تلقاك مخك فريمون
انا معاه تويكا 100%. تويكا تكون كليغ مع حتى عميل. انا تويكا جو دي تاش ميناجير افير. Exactement, voilà. تلعب بحذايا، تحب تو تانستال طون تابي، اذا كاني انا نطوي في الحوايج تلعب بحذايا، نعطيك حوايج تلعب بيهم، انت tu tries les vêtements par les Tu couleurs. lui donnes le choix. En fait, tu peux lui donner le choix. تعطيه زوج حاجات. Voilà. maintenant, c'est à toi de. وحطيته في cadre. وعنده un choix. هو يحس روحه إلى le choix. وen même temps, il est cadré. Donc, والحاجة اللي les parents que j'ai remarqué يقول لك كاين انت ما يفهمش هو. لا لا c'est pas vrai. راهو يفهم. يفهم واكثر من انه يفهم يحس. اذا كان يشوفك ديسپونيبل و ميم طون هو ما عندوش نوسيون دو طون، قول له انا مثلا يعطيك باش نكمل هذوما، اغزر لهم فيزوالمون. هنا ديما نحكي لك باش نحددهم ولا باش نعملهم ما فاتت فيزيكمون هو كل شيء، مي راهو مش معناه سافا مارشي 100%. راهو ان فيت هذوما حاجات تعملهم باش يوليو بشويه لا ديزيام فوا. راهو انا بوغ انتيغري لازم لا ريبيتيسيون. ساعات يبدا يقول لك بابا اي بارتي، انا يحكي لي معايا بالفرنسي، بابا يا ولدي بوك مشى يخدم، يا ولدي مش قلت لك تو بوك مشى يخدم، اكزاكتومون يقعد يعاود بوك مشى يخدم. تلقاه يقول في العمر هذاك بابا بابا بابا، سوف هو في مخه قاعد يقول في جمله ما اطول ديفيرونت. انا توحشت بابا، بابا مشى يخدم، قاعد الاناليز بابا خرج البيت نتاعو. دونك ان فيت احنا سي اون اساي دو فيرباليزي سكو هو حاب يقول، نحيو ستريس، نفهموه، نكلميوه. برشا حاجات سي امبورطون زاد باش تعرف كل عمر كومون سا فونكسيون وشنو لي بوزوان نتاعو. دخلنا في من سوجي. Exactement, c'est très important. Non, c'est vrai que الحق يلزم la maman تعرف كل عمر شنو يستحق، كل عمر شنو يفهم. أما الحاجة qui est très très importante إنه la maman à travers son enfant نجم تتعلم إنها تديفلوبي روحها، تعمل son propre développement personnel. تعرف كيفاش تشوف l'évolution تاع الصغير. شفت الصغير كأنه l'inconscient تاع الماما، الفونكسيونمون تاع الصغير وهو قاعد هو بيدو لو فونكسيون تاع الفونكسيونمون تاع الانكونسيون تاعك. معناها انت شفت حكايه لا ريبيتيسيون، انت كان تحب تتعلم حاجه جديده، مثلا تحب تتعلم لو كال، اقعد ديما عاود لو كال. البيبي الصغير كي تقعد فورس دو لوي ريبيتي لا شوز il va apprendre la chose. l'inconscient تاعك زي لا ميم شوز. دونك انا ديما نقول لهم لي مامون لي جون مامون بديو تربيو مع صغار وتعلموا منهم، خاطر الصغير يبدا على الفطره نتاعو كيف ما ربي خلقوه فيه لي فونكسيون الطياره الكل. دوك انتم علاش تفسدوهم؟ نقول لهم تقول لي ليه ما سمعش الكلام؟ نقولها نهار اللي ولدك ما سمعش الكلام اعرف انه ولدك سي بون توا ولا حاضر، يلزمك تفرح ما تتخشش. نهار اللي ولدك ولا انت قلت له هذيك ما تعملهاش وهو عملها اعرف انه ولدك سي بون. Ses capacités intellectuelles, elles sont là, il commence à se construire, il commence à avoir une personnalité, il commence à développer des choses. رد بالك تعمل له هكا ولا وكيفاش؟ non. انت قل له هذايا سي با بيان، سي تو لو في راك تتحرق، راهو ايدك توجعك، راك تضرب. بيان سور انت ماكش باش تخليه يعمل هكا لاكت ويتضرب وكل شيء، اما يفهم اللي وي سا في مال. ماما بالحق قالت اللي هو سا في مال، دوك دوغينافون il va apprendre. اما هو انت ترى فيه قبل ما يوصل هو للحاجه وانت هزيتوا ولقفتوا وعملتهم الكل وكلوا شو والبو يعيط والجده من غادي وكالجو الكل شيء مشي صغير. انا عملت وقتها فيديو ولا زوز فيها على تحكي فيه انت حكايه هذوما، معناها من توا سي با المومون باش نديفلوبيهم وكل شيء. اي اما نو سي امبورطون بور لا مامون. اي سي امبورطون بور لا مامون انها من علاقتها مع ولدها تعاود ترجع علاقتها مع روحها، كيف تشوف ولدها كيفاش انت عندك قدامك ان ديفلوبمون ناتوريل كي اون تران دو سو كريي اي ان بروسيسوس كامل. البروسيسوس هذاك انت تعلم منه باش تعرف تعطي منه الحاجات الصحيحه. البيبي راهو صغير، راهو نتعلموا منهم بالحق، يورينا الفطره نتاعنا كيفاش احنا تخلقنا، كيفاش احنا كنا بيور، كيفاش الطاقه كانت تهبط وتطلع تعمل انوتو ايكيليبر فينا. لا عنده ستريس، ما عندوش ستريس من الغدوه. في بالك بيبي يجيش يقول لك زعما انا غدوه باش ناكل ولا باش نشرب، لا خاطر عارف انه هو غدوه باش ياكل باش يشرب.
اكزاكتومون. يجيك يقول لك زعما انا غدوه باش نلقى دار وين باش نرقد، ما يجيش يقول لهم الحاجات هذوما. اخكو احنا نستريسيو رواحنا على حاجات، سوا اون ريست بلوكي سور معناها ان باسي، سوا اون ا بور دان فوتور et on ne vit pas le moment présent. Donc on n'est pas en pleine conscience. Donc quand on n'est pas en pleine conscience لاني باش نعمل ان كومبورتمون صحيح، لاني باش نخمم بالصحيح، لاني باش نشوف الصحيح، ولاني باش نعرف نتعامل لا مع روحي ولا مع صغيري بالصحيح. دونك سو كي تري تري امبورطون انه لي مامون يتصالحوا مع ذاتهم، يتصالحوا مع رواحهم، ما يعملوش هكا لا كولبابيليتي وكا جلد الذات وكا لوتو كريتيك وكا ما حقكش وانت وبيك وعليك تقعد تحكي على روحها في كلام بينها وبين روحها، ان ديسكور انترن فريمون تري ديستركتور، من بعد يخليها تعمل ان كومبورتمون qui est vraiment abominable avec son enfant وهي en croyant bien faire. وقت اللي تشوف ولدها يعمل في حاجة هي تعملها، تتغشش عليه لو بوني وتعملهم الكل وتشعل الدنيا والكل، وساعات تلقى روحها بعد افيك لو ريكول تقول صحيح علاش تغششت عليه، معناها اسكو سا فالي لا بين باش انا نتغشش، اي انه سو بوز با لا بون كيستيون، زعما شنو هي الحاجه كي ما بوسي اني تغششت على صغيري واني صحت عليه واني جي الفي ما فوا واني جو لي بوني، اور كو غيالمون ما عملش حاجه اللي فريمون يستاهل على هذا الكل. مي اون فيت هي تلقى عندها حاجه من داخل مخلقتها في روحها، شافتها في الصغير هذاك وشافت صغيرها، وتلقاها هذه الحاجه تكبر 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 تطلع اكثر في لاج دو لادوليسون. وقت اللي هو يبدا صغير تنجم تضربه، تنجم تصيح عليه تعاقبه اللي هو، مي تظهر اكثر في لاج دو لادوليسونس، والصغير هذاك يعملها على خاطر هو وقت اللي كان صغير تربى على الحاجه هذيك. à l'âge de 2 ولا 3 ans il a vu des choses. انا j'ai des personnes اللي توا elles sont mariées والكل elles n'arrivent pas à avoir des enfants rien que parce que وقت اللي كانت صغيره سمعت كلام من عند امها ولا من عند ابوها اللي هي وين جبتك الواش، عرفت بعد تقول لما ما تقول لك تيما ساعه انا تخششت جي با بو مو ريتونير، ساعه غش وكل شيء وقلت جي دي نامبورت با. واتي سكو دي سي امبورطون، اي خاطر وقت اللي تقول في الادوليسونس قبل كنت تنجم تعاقب وتعمل، مي في الادوليسونس تو بو ريان فيغ. علاش ان توكا انا في البرانسيب اللي انا معاه كو جو راي معناها البونيسيون راهم سي دي التيرناتيف qui peuvent marcher un instant T، اما راهم ما يعملوش لو ريزولتا من بعد، ماهوش باش يعملوا اللي انت في مخك ماشي في بالك وصلت كيف لقيت ولدك في الانستان هذاك اسمع كلامك، راهم بعديك ضيعت برشا حاجات، ضيعت الفغي ليان اللي من بعد انت من كلمه ولا من تليفون ولا من غزره ساعات من ديسكسيون تاع مخ كبير، المخ كبير باش تحكيها مع ولدك لادوليسون كي سغا بوكو بلوز افيكاس. كان هذوكم حاجات لي زانستور من الاول، كان من الاول تستعمل حاجات اللي باش يقعدوا افيكاس مده قصيره اللي هما الضرب العياط وكل، انت ديجا حكيت عليها اليوم بركه، راهو سا ديتروي دي بارتي في لو سيرفو، راهو معناها لي زاناليز لي زيماج يشوفوا دي ترو بلايص ماهمش ديفلوبي في السيرفو، كيفاش وك البلايص هذوكم sont très importants les relations sociales من بعد وللديسيزيون لا بريز دو ديسيزيون سورتو. كيفاش انت تحب من الاول تتعامل معاه وما تديفلوبيلوش، بالعكس تونيب لو ديفلوبمون تاع البارتي اللي انت بعد حاجتك بها باش انت تتهنى عليه وباش انت تقول انا ولدي ربي لقيت ناجح فرحان في حياته. فوالا دونك اكزاكتومون وفما دي مامون اللي بداو عندهم اللي صغارهم معناها صغار معناها جوغ 2 ans 3 ans والكل، تقول لك انا ولدي وتقولها قدامه، تقول لك انا ولدي ما عادش نهزه معايا حتى بلاصه خاطر يحشمني. علاش يحشمها؟ ولا وشوف معناها هو سي با بارابور ا لوي، راهو non c'est très important. هي سي بارابور ان كومبورتمون هي على خاطر المنظر معناها ليماج نتاعها devant les autres comment elle sera. Or que c'est un enfant, il a mal, il va dire j'ai envie d'aller aux toilettes, j'ai envie d'aller aux toilettes, j'ai envie de manger, il va dire j'ai envie de manger, et c'est tout à fait normal. وما فيها ما يحشم، ما فيهاش قله تربيه، وردوها وقله تربيه ولدك مش متربي ولا وانا وليت ما عادش نهزه. الصغير هذاك على قد ما هو صغير يسمع في الكلام هذاك
طلع صغير معقد، طلع صغير ما يحبش روحه، ما يحبش ذاته، كيف ما انت بالضبط ما تحبش روحك وما عندكش ثقه في روحك وما عندكش كذا وما عندكش كذا. اي انكور لي مامون اللي يقولوا لهم انت كي كنت صغيره كنا نعملوا لك هكا على خاطرك هكا، هكا ولدك طالع كيفك، تزيد هي تركبها لروحها وتركبها لولدها. كمل كي الباتات شود احنا بالفرنسي يقولوا معناها. اكزاكتومون سي كوم une patate chaude. اكزاكتومون هكا فوالا اكزاكتومون. وهذا الكل يجي من الغولاسيون تاع المامون معاها مع روحها. يعني ديما نقول لهم قبل ما تو ديسيد ما tu vas avoir un enfant، اول حاجه اعمل un nettoyage لروحك، un nettoyage émotionnel، un nettoyage énergétique اللي تحب انت. كان عندك حاجه خرجها، اقعد بين شوف روحك، احكي امشي شوف va voir un spécialiste si tu as des problèmes va voir un spécialiste ce n'est pas grave. حتى كان صار وجاي صغير وبعد حسيت روحك فما ان فيت هو شنو اللي يجي الاحساس باش تفهم روحك اللي انت لازمك هالنيتواياج هذا ولا الميزه ولا الكيليبر هذا، انك تقول انا ما عادش خالطه نعمل شيء، انا ما عادش فاهمه روحي، انا ضعت نعمل خالطه مانيش فرحانه ومانيش ساتيسفيت ومانيش، والعباد تقول محلاش تروح dans un cercle vicieux dans un cercle vicieux. على خاطر علاش المشكله انها من الاول ما حطتش لي ليميت تاع كل حد. ديجا الحاجه هذه هي باش تفهم روحها، باش تقعد بينها وبين روحها، تحط ديجا لي ليميت نتاعها لو كادر كامل. اوكي ماري انفون بيل مير مامون دشو اسيدي، كل واحد شد بلاصتو. كيت اسكو باش يتغشش سو ني با غراف، بعد تو يرضى. Le plus important, c'est mon recentrage. Si je ne suis pas recentrée, là, je ne pourrai pas donner. Je ne pourrai pas avoir une... نعم. أنا شكون في هذم الكل؟ أنا راني exactement. أنا وي. أنا شنو؟ مانيش أمك البيبي ذاك، أنا إنسان عندي بيبي. أنا إنسان عندي صغير. أنا إنسان عندي صغير، مانيش أم فلان ومانيش ولد فلان. Et c'est ça زادا، ولد فلان، مانيكش ولد فلان، أنت معناها اون انتيتي وحدك زادا، ربي خلقك اترافيغ كيلكان سيغ، مي راك وحدك، راهو عندك دي شوا افير، راهو كي تغلط tu vas assumer même si tu as 3 ans. وهذيك الديسوسياسيون اللي ما نجموش نفهموها، معناها يسخايلوا ولدهم ملكهم ولازم نلبسوا احسن. هو ادو ولا 3 ans كي تلبسوا بمليون، كي تلبسوا ب 100,000 راهو سي لا ميم شوز بالنسبه له. هو tout ce dont il a besoin un amour تاع نيقه، راني نحبك حتى لو كان غلطت، انا مغشش عليك اما راني نحبك. اي هذه à 3 ans و 4 ans و 2 ans واللي تحب انت ما تتخيلش قداش تاثر في الادوليسيس حتى قبل. اي معناها شفتها هي نتاع هو صغير من بعد ترجع له وقت اللي هو كبير. اي هذاك سي سون ريزيرفوار، هو يتشارج هكاكا كيما احنا لو على هذاك سون ريزيرفوار. فتونا محلاه اللايف معاك معايشك معايشك. نحبش نطول عليهم برشا، كان نعملوا هكا تعطينا ذكرنا بالسوجي وتعطينا انت ان مود معناتها كلمه الختام كيما يقولوها دو طون بوين دو فيو بعد جو كلوتور. شوف avant d'être une maman ولا si tu es déjà une maman اعرف اللي انت قبل ما تكون la maman c'est juste une fonction والا une partie de ta vie، mais انت راك انسانه une entité à part entière. انت وحدك مؤسسه، انت وحدك حاجه كبيره في الدنيا هذه. حتى لو كانك ما تخدمش، حتى لو كانك ما تخدمش معناها ما تخدمش معناها ما عندكش اون فونكسيون في شركه ولا في حاجه، انت بيدك خدمه، انت بيدك مؤسسه وحدك. معناها اذا كان انت ماكش اكيليبري، ماكش مرتاحه مع روحك، ماكش شيخه مع روحك، راهو tu ne peux pas معناها تطلع جيل مزيان ولا تعمل فاميليا باهيه ولا تربي ولدك تعطيه هكا اللي انت مش في بالك باش تعطيه الحاجه الباهيه ولا باش ترجعه كالحاجه الباهيه. دونك صلح علاقتك مع ذاتك وحب روحك، تو تشوف كيفاش صغيرك يولي باهي في كل حاجه انت تحبها، يولي يطلع ان انفون اكيليبري، يطلع متشبع من الحب. واسمع حاجه تري تري امبورطونت،
قولي. راهو الأبو والأم وقت اللي يوريوا الحب لبعضهم قدام صغيرهم ما تتخيلوش الحاجة. راهو له عيب وله حرام راهو كي تبوس راجل قدام صغيرك. هذه الحاجة ربيوا عليها صغاركم. نهار آخر كي يكبروا يفهموا معنى الحقيقي نتاع الحب، ما يفهموش يتعلموش من التلفز ومن الكلام اللي يتقالوا من السوسيتي. نو، لو فري امور il commence dans la maison. ما تخليش بنتك ولا ولدك نهار آخر تتلوج على الحب من شيرة أخرى، بعد تقولش بها بنتي ولا ولدي في الادوليسانس ولا نهار آخر بها باش تاخذ لي راجل هكا ولا شبيه باش ياخذ لي مراه هكايا. الحب عمره ما كان عيب. يقولوا باش ياخذ لي، شفت حتى احنا فيه. اكزاكتومون اكزاكتومون. الحب عمره ما كان عيب. العيب انك ما توريش الحب و tu n'expliques pas le vrai amour ce que c'est. Et surtout نصيحة لتوت لي مامون، l'amour inconditionnel، الحب الغير مشروط. رد بالك تحب صغيرك باش يجيب لك معدل باهي ولا باش يجيك يقول لك يا ماما انت احسن وحده في الدنيا، ولا يا ماما انا باش نعمل اللي انت تحب عليه، ولا يا ماما ولا لا. الحب الغير مشروط كيف ما حبك ربي. انت كي تحب ربي تحبه على خاطر باش يدخلك الجنه ولا باش يدخلك ولا باش يعمل لك ولا باش يشري لك ولا باش يجيب لك الكره ولا باش تحبه حب غير مشروط. معناها كيما انت تحب، كيف ما هو صغيرك يحبك حب غير مشروط دوبا تولد راهو يحبك حب غير مشروط. انت لازمك تحب صغيرك وتحب الناس الكل حب غير مشروط. معناها فك التعلق. هذه هي اون كونكلوزيون. وحب روحك فريمون. لاتاشمون باش نحكي عليه بيانتو داير. ميرسي فاتونا. انا بور كونكلور شنو اللي حكينا فيه، جو فو انسيستي اللي اي حاجه حكينا فيها ولا اي اكزامبل عطيناه راهو c'est pas du tout là pour blâmer là pour juger. Non, pas du tout. Pas du tout. راهو انا احنا عارينا الحقيقه. احنا عارينا كهو سيتي با دو جوجمون. حبينا جوست نوريو كلكو كومبورتمون شنو اللي تخبى وراهم. مش ديما زاده معناها سي دي اكزامبل بارفوا كيس كي بوغي سو كاشي. والانسان الكونسيون معناها وكل باش ديما باش يحاول يحسن من روحه. فرصه انك تكون عندك صغير انك باش تحسن من روحك راهو فرصه بالحق. فرصه معناها ما نجمش نلقى كلمه ما اكبر من هكا. دونك حتى في الاكومبانيمون مش معناها دوزيام ايدي حبيت جو كونكلو بها في الاكومبانيمون. مش معناها انا ناقص ولا ما نعرفش نكون ام. راهو الكرويونس اللي عندنا اللي انا لازمني نكون ام. اي شبيك ما تعرفش كيفاش ما تعرفش ولا نفس لي بيرسون يقول لك كيفاش ما تعرفش. كل واحد يقول لك حاجه ديجا هم معناهم. اكزاكتومون. دونك انا جانسيست كو هذوما حاجات انكونسيونت يصيروا ولا لي كومبورتمون هذوما راهم ما همش لا c'est un manque d'information principalement. ومانك كيما انت قلت مش هو مش مانك هو واحد يسي كوبي من حاجات هو لي بوزوان نتاعو ولا حاجه اترافير اللي انت حكيت فيه من الاول باش ما نعاودش. دونك راهو لانفورماسيون مقدم وتتعلم في اي دومين اخر. فوالا انا توا لازمني نمشي. حسيلو ميرسي بوكو مالوكا سيتي مانيفيك وان شاء الله نعاودوها بيانتو. ميرسي للترجمة الكل يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. allez je vous embrasse. Merci. Très bientôt. عايشك. باي باي. ciao. باي.